عاد شفتو كيفاش بدينا كنتعلوتو على مناظر. عندهم هنايا الحوانات، كاين هنايا اللي بغيتو غطلعوا لنا هنايا وتسوقوا مع راسكم، كلشي موجود، الخيرات ديال الله هنايا، الخضره طريه، كلشي موجود عندهم هنايا تبارك الله. الله كنا في القاع وطلعنا زيد ها العقبه اخرى، ولكن ديك المربع راه هو اللي بغات تكون هذاك بوسيتو الماء بحال اللي كاين واقيلا في جبل درسه، كاين شي واحد بحال في جبل درسه واقيلا. شفتي على ديار هنايا الدنيا مزيونه ومتسعه. ها هي المقابر، هذه هي المقابر، هنايا عندهم مقابر. السلام عليكم دار قوم مؤمنون، أنتم السابقون ونحن إن شاء الله بكم لاحقون، اللهم اغفر لنا ولكم. انت كيفاش واقفة، انت كيفاش واقف، صحتك سبحان الذي. ندخلوا هاد الجمعة فينية وندخلوا نصليو إن شاء الله. بسم الله. القرعة باردة مضببة بالبرودة، حق الشربة فيها يا سلام، هانت باردة. يلا نزيد. اجيو ناكلو عندو الحمص هنايا، دائما حين كنطلع عندو كناكلو مزيان هنايا في دار سكية، والله الحمص مخير عنده، حمص وغداد. اجي جالسو هنايا هو العين، هذا هو العين اللي قلت لكم المهمات ديالو مخير. طلع واشرب مع راسك، يعني واحد الطيبه فيهم غريبه والله، انا جاوني بحال المسك. انا دار سكيك او دار سكيك، عين دكن. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كيف انتم؟ مزيانين بخيرين، الصحه لاباس هانيين. كنشكركم على التفاعل ديالكم داخل القناه، انا فرحان بكم على التعليقات ديالكم وعلى ذاك الكلام الجميل ديالكم. اليوم انا غادي نطلع نصوركم واحد المنطقه مزيونه، انا سبق لي صورتها، هذا دار سكيك، ولكن بعد طلبوا مني عاود نصورها، وعاد التصوير اللي كنت صورتها اول مره ما كنتش عطيتها حقها في التصوير. المهم حنا غادي نطلعوا اليوم عندك المنطقه هذيك مزيونه رائعه بزاف. هذه المنطقه يمكن لك تجي لها في الطوبيس من هنايا رقم 4، واما غتجي لها من هنا، هذه الطريق اللي كتعبي من كره السبع، غادي يمكن لك تجي من هنايا من كره السبع وتجينا الطلعه هذه، واما غادي تجي لها من هنايا على طريق التشاون، واما غادي تجيو لها من هنايا على طريق التشاون، وغادي تطلعوا من هنايا. واللي ما كيعرفش يبغى ما كيعرفش الطريق خاصو يوصل حتى هنايا، الطوبيس رقم 14 هو اللي كيطلع حتى لديك العين. انا وصلت هنايا وغادي نكمل على رجلي. المهم قبل ما نطول عليكم نبداو الجوله ديالنا وهانتم معنا، وبسم الله الرحمن الرحيم. المهم انا بديت معكم من هنايا، نبدا معكم دائما من الاول باش تعرفوا الموطا. والله العظيم غادي نطلع على رجلي، انتم كتشوفوا طالع على رجلي، والله. ولكن الدنيا هانيه، ولكن نقول لكم ديك العين اللي غادي نطلعوا له الصراحه من اجمل العيون اللي كاين في تطوان، والله العظيم. وسبحان الله فيه واحد الطيبه ديال الماء، وحين كتشربوا كتحس بواحد الراحه. اي والله كنحس واحد الراحه، زعما انا الماء شربت الميبان تطوان كاملين، العيون تطوان كاملين شربت لهم الماء ديالهم، وهذا حين شربت الماء ديالو جاني شي حاجه زايده. طلعوا تما وشربوا ورد عليا الخبر. شوفوا على طبيعه الله هنايا، شوف والقايله اخواتي، والله العظيم القايله. ها انتم انا شباب العقبه، شوف تطوان فين هي وقعت، ها هي شوف جهه الصومال وجهه ديك تصدينا، زعما مناظر يا سلام رائعه. نزيدو نكملوا على الطريق ديالنا وانتم معنا. شوفوا انا طالع معكم، انا كنوريكم الطبيعه، شوفوا على طبيعه الله. شوف كاين هنايا ديارنا البيع والاراضي، هذه هنايا هذه مدرسه، مدرسه التموده الابتدائيه، قريبه ديك المدينه التموده اللي صورت لكم ديك النهار قدامها، قريبه كتفوتها شي حاجه، كتفوتها غير شويه وكتضرب بحال هكا على يدك ديال اليمين. هذا مناظر
هذه مدرسة تامودة، حديثة البناء، عاد بناوها جديدة ماشي زعما قديمة. غادي نطلعوا فين تشوف فين ديك الجامع، حتى تما غادي نطلعوا ان شاء الله يا ربي بحول الله. وباقي كليطو العقبة هنايا، راه ما تجبد هنايا ديال العقبة، الدنيا هانية. انا تانست مع هاد العقابي، تانست معاهم يعني كطلع في العقبة بحال يهود الحدورة. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. انا قلت لكم حين تجيو طلعوا جربوا المذاق ديك الماء، عفوا واحد المذاق صحي عجيب عجيب. وهنايا هاد المنطقة هادي، قلت لكم هاد المنطقة هادي موجود فيها هنايا كل شيء، من ناحية الحوانات اللي بغيتي كاين الحوانات. وهادي يعني تا طلعتي من هنايا عرف راسك ان انت غادي تجبر الحوانات في الطريق، غادي تجبر الحوانات، غتشري اللي بغيتي زعما الصراحة الله. حنا طالعين فين طالعين، شوف تيتو فين خلينا حنا طالعين. انتم وازيدكم الطوبيس موجود. انا طالع انا كنوريكم مناظر التطوان. عرفتي قلت لايمان، قلت له يلا مشي معايا نصور، قالت لي فاين؟ قلت لها في دار سكيك. قالت لي طلع على رجلك، قلت لها غادي طلع على رجلي. قالت لي هذيك انا واخا في الطوموبيل ما طلع عليهاش. هي جالسه في الدار. هنايا السكان، هنايا كلشي. الحوانت حنا مش نبداو داخلين في المنطقه ديال الحوانت. عندهم هنايا الحوانت، كاين هنايا اللي بغيتو غطلعوا لي هنايا وتسوقوا مع راسكم. كل شيء موجود، الخيرات ديال الله هنايا، الخضره طريه، كل شيء موجود عندهم هنايا تبارك الله. الله. ونزيدو نكملوا على الطريق ديالنا باش نوصلوا للعين. غنشوف واحد السيده هنايا كتبيع الرغايف، ساعه حين كطلع من هنايا كتشري من عندها ديك الرغيفات. نتوما كاين هنايا شريهم منا، بحال طبعا ما غادي يصورها فين يصورها الرغايف. السينا شفتوا كيفاش بدينا كنتعلاو، شوف على المناظر. طلعوا من هنايا، ما نبقاوش نمشيو غانا للبحر، طلعوا شوفوا. هي زعما الصراحه بزاف ديال الناس، سواء الناس اللي في الخارج ولا الناس اللي في الداخل، وحتى بعض التطوانيين ملي كتقول له فين هي جات دار سكيك او فين جا عين دكن ما كيعرفهاش، وحتى اللي كيعرفوها قليل اللي كيطلعوا لنا هنايا. غير الناس اللي ساكنين، واما داك الناس اللي كيطلعوا مساكنين هنايا كيعمروا الماء، وداك الشيء باش كيبيعوه في وسط تطوان. على عقبته. واخا الدنيا هانيه، طالع عندي بحال الصراحه الله استانس مع هذا العقابي. كاين هنايا ديالنا البيع، وكاين الاراضي زعما اللي عنده فليسات شري هنايا الارض يبنيها مزيانه الصراحه الله. الطوبيس موجود وكل شيء. طالعه من بيت ابوها، طالعه لبيت الجيران. هما البنايات، هذوك البنايات كاملين باقيين جداد. شوف كيفاش بدينا كنتعلاو على تطوان. شتو فين هي؟ اسمع نضربوا مع راسكم. شوف هذا الكابوس قداش تبارك الله، شوف قداش ومحمرة تبارك الله، اللهم بارك. باقي غنشوفوا الشجر ديال الخريف من فوق، انتم غادي تشوفوا. كملوا الفيديو اجي تشوف. شو عقباته، العقبة كيف هي واقفة. اجي نعملو عاود شي لقطة من عفاين. هات انا كنساليكم قنت بقنت. هات ودي عينك بوحدي تيطلع في العقبة. اما كنتو تاخو طلع في العقبة هو كيضحك. اي والله يخلي الصحة لنا ولكم جميع المسلمين يا رب العالمين. بنايات كلشي جديدة هنا. احنا علينا نوصلوا للعين، شي ما باقي لنا،
اللي هو نقي الصراحه الله ما نقي بزاف. شفتوا ديك الجامعه اللي وريتكم راه هي في القاع، حنا اللي نوصلوا لها. هذاك اللي فوق منا هذاك تما بوسيطو، وهذيك الجامعه اللي نوصلوا والعين جا قريب منا هنا شي حاجه. ديك السيده اللي كنت كنشري منها انايا داك الرغيفات والله ما جبرتلاش الحانوت ديالها، ما عرفتش دات ما عارفين هي مسكينه. شو الدويره كفنياتها النوار ديالها وكل شيء ديالها. شو على الطبيعه كفنيه. شو الجبل عاود كفنه وها تيطون فينيه عاود. ماشي كنت راح في وسط الكاراتيرا بوحدي، ما كاين لا طير ولا يطير ولا سير ولا يسير. هي حتى ديك السمعه غادي نوصلوا. انا كنقرب لك انا كنقرب لك. ونزيدو نكملوا على الطريق ديالنا وانتما معنا. وكاين هنايا زعما الصراحه الله الديار مزيونين هنايا. والله الديار مزيونين واغلبيه باقيين جداد. وكاين عاد اللي كيتبنى المناظر هنايا يا سلام. شات هذا الغابه هنايا من تحت كيعجبني. طلعنا نسترا في المواطع بحال هادو على رجلي صراحه الله كيعجبني بزاف. طالع كتشوف النسمه هكذا وتربي السفل ربي السفل ربي العروق والقلب والحمد لله رب العالمين. شو العقبه كتسناني شو دابا بهذه تقريبا شي 4 العقاب اللي ضربت 4 العقاب اللي ضربت ما بعطون في الهضره بزاف. انا واقيلا المهم خليكم تسمعوا شويه. شي شجره اخرى عاود الكرمو صينيه تبارك الله في النيه. وباش عجبك هاد الاماكن بحال هيدا الامان والضمان. انا كنقولها لكم مني هنايا البنت تطلع بوحديتها مني هنايا والله ما تخاف. الامان والضمان صراحه الله طالع ما كيديها فيك حتى شي واحد. الناس هوادين قدامك كيقول لك السلام عليكم وعليكم السلام. وحتى التاكسي زرق كيوصل. تي تاكسي ما نعرف تاكسي صفر والله ما نعرف. انا التي تاكسي ديالي هما رجلين. احنا بدينا كنتعلو كنا في القاع وطلعنا زيد ها العقبه اخرى. وكتشوف ديك المربع هو اللي بغيتكم هذاك بوسيطو الماء بحال اللي كاين واقيلا في جبل درسه. كاين شي واحد بحال في جبل درسه واقيلا. حنا شوف فين وصلنا باقي غادي نتعلموا شي حاجه. ها كيفاش جاكم المناظر. السيره هي احنا وصلنا للجامع. احنا قربنا شويه بشويه. احنا علينا نوصل للعين. راه هو فين هو غادي نوصل تما غادي نغسل يدي ورجلي وراسي ونتخ راسي بالماء وداك الشيء غادي نفدي الغدايت في هاد العقبه. الله اكبر. جيت معاه هو هذاك. سمعوا الاذان سمعوا. شو نصليو تما العصر ان شاء الله يا ربي بحول الله.
لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وابعثه اللهم المقام المحمود الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. عشان ندخلوا للعين ندخلوا له. ها هو ها العين هنا تيتصور في الحائط مكتوبين فرنساويه ولا داكشي ما عرفتش انا شنو بغيت يصوروا. هذا هو العين، هذا هو العين اللي قلت لكم المهمات ديالو مخير. طلع واشرب مع راسك، يعني واحد الطيبه فيهم غريبه والله. انا جاوني بحال المسك، انا صراحه جاني الطيبه ديالهم بحال المسك وباردين والله. طلعوا شربوهم، اشرب وتصنص على داك الماء كيفاش هوت الحنجوره ديالك، تصنت عليه وحس بها غتجيبوا واحد الشوربه غريبه صحيا بزاف. هادو هنايا هما فين كيصبنوا ديك النساء، كيجوني هنايا يصبنوا ساعه ساعه. ما بغيتش نعلي هنايا السمانه هي شي تتصور بشي شكل عندي يقول لك اليوتيوب هذوك ما صالحين شي ولا مع كذا. انتما هما هما دابا عاد شحال ديال الناس كيجوني هنايا عندهم فاغونيطات هنايا واقفين كيعمروا الميمان. كاين اللي كيكون في داك الموتور كيعمر الميمان كيهبطوا يبيعوهم، كاين اللي كيعبيهم من الدار ديالو، وكل واحد الله يعاونو. ودابا غادي نغسل راسي وغادي نغسل جنابي وغادي نتوضا وغادي نمشي نصلي في الجامع اللي شفتو. صلي العصر جيت معاه سبحان الله هو هذاك. بسم الله نخليكم تنتوضا ونرجع معكم. مع حنا صورنا العين غادي نمشي داغيا نشنط تما نصلي العصر. غادي نصلي معاهم العصر ان شاء الله. ندخلوا ديك التجويمه. اللي سبق له دخل ديك الجماعه يقول لنا، اللي سبق له دخل ديك الجماعه يقول لي انا في ماشي بكم مع الشجر نايض الخريف. انتم هنا تحت كلشي شو الناس فينو. يلا ندخلتكم ديك الجامع يلا. في ايام هذا الحجر الصحي كنت طلعت اني هنايا كانت مسدوده. دابا ان شاء الله ندخلوا نتما نصليو العصر. كيفاش جاتكم عين سكيك؟ هذا عين سكيك، وهذيك اللي كنا فيها دابا عاد هو هذاك هذه دار سكيك، وهذيك اللي كنا تما ديك العين كيقولوا عن دكن. حنا غندخلوا هاد دار سكيك. قال لك سموها دار سكيك لان شي واحد كان مشهور هنايا عنده شي دار ديالو الاصل ديالو سكيك وداك الشيء، وهاد المنطقه سموها على اسمه. فهمتوا كيفاش كتجبر بعض الناس بزاف سكنوا شي موطا وقدامين شحال هادي وكيسميو لك موطا على اسمهم. بصحتك بصحتك صحتك صح. شتي كيفاش واقفه، شتي كيفاش واقف. صحتك صحتك. سبحان الذي رزقك. ندخلوا هاد الجمعة فينية وندخلوا نصليو ان شاء الله. بسم الله. هلكتني العقبة. حنا نصلوا. هادي عند باب اخرى، هي هذيك قولها مسجد دار سكيك. حنا صلينا العصا وخرجنا من المسجد مزيان زعما الصراحه الله دنيا نقيه. الله هنايا واقيلا عندهم المسجد كيحفظوا فيه القران هذاك هو داخل. هذا دنيا نقيه هنايا جويمعه مزيونه. هذا مسجد دار سكيك. اللهم بارك. السلام عليكم الفقيه.
احنا دخلنا من جهه وخرجنا من جهه اخرى، على الطبيعه هنايا تجوي مع فينيه، تتجمع فيني على منظر فيها على تطوان. ايوا هنايا كنشمو يا سلام الصراحه الله. ازيد نشبروا الطرق هادي، يكون تما شي ديار نقيين بيش غادي كنشوفوا من طريق اخرى. هانت هاو هذا مسجد دار اسكيلك. يلا زيدوا مع بعضنا كالغيط على رجلي. الحق واخا طلعت بردت مع راسي، توضيت في ديك العين، توضيت تما، غسلت هيدا مع الجا مع العصا سبحان الله كما كيقولوا دائما الله يجيب لنا الصواب. والله توضيت تما ودخلت لديك الجويمعه صليت، شوف على المناظر مني هنا والديار هنايا الصراحه الله نقيين، الديار نقيين منظر مزيوان، والناس هنايا الله عمرها سلعه. زيدوا انا ماشي كنتسارى بكم. شتي المناظر كل شيء مبيض، كل شيء معدل. انا المتعة هادي جمعت بين الاصالة والمعاصرة، بني جديد هنايا وكل شيء. اسمع كتسمعها الصوت التشانكلة. المناظر هنا يا سلام يا سلام على هو هنا يا اخي، ما تصحاش يضهبط. الحوينتات تا هما موجودين هنايا. دا شبرنا الطريق من هنايا غادي نخرجو كرة السباع وغادي نصفيو في بعنان وغادي نصفيو في الزرقاء، وديك المناطق انا صورتهم لكم انتم شفتوهم، ولكن نزيد نتعمق بكم شي حاجه هنايا. بديت عاود كنهود شفتو. الصراحه ما نكذبش عليكم، نطلع مني هنايا نتسارى ما نهودش البحر. شوف الطبيعه الله والماء الله. شوف المناظر. غنزيد معكم شي حاجه غفين وغادي نرجع باش نقوسكم مطريق اخرى عاود. شوف الشمال كاين دير بنين واليمين كاين تابولات. ديك الواد فين مشيت انا الاولي وهو مورايا. الله انا الاولي وهو مورايا. شحال الفيديو سيدي شبرتو في الطريق كنصور. انت حنا فين وصلنا راه بقينا ماشيين هيدا غادي نخرجوا واقيلا نجي كرة السباع ولا بعنان وداك الشيء. عندنا تماك المقابر، عندك تماك المقابر بلاتي تشوف. اجي نوريكم المقابر فين عندهم، اجي تشوفوا. هادي هنايا مدرسة، هاهي شوف واحد المدرسة فين هاهي، هادي مدرسة بلاتي تشوف نقول لكم من جهة أخرى تشوفوها. ما كتبانش مسقم، هادي المدرسة. شفتو كيف منيه، والمقابر كتدخل من هنايا. نهبط الطريق هادي باش نوري لكم ديك المقطع د المقابر عاود نرجع. المقابر وكاين عين اخر هنا، كاين عين اخر هنايا. انا كنسمع الصوت ديالو، بلاتي نوريكم عين اخر بلاتي. ها هي المقابر، هذه هي المقابر. هنايا عندهم مقابر. السلام عليكم دار قوم مؤمنون، انتم السابقون ونحن ان شاء الله بكم لاحقون، اللهم اغفر لنا ولكم
ولجميع أموات المسلمين. اللهم اجمع بيننا وبينكم في الجنة إن شاء الله. انا نعبيكم ديك العين، عين حمى. انتم غادي تشوفوها، احنا منين غادي نقوزو. اجي شوف منين كيس بيكم. وباقي الطريقه ديالي جبتها لا كامله غادي نردها. انا كنت راجع مني هنايا لان تلفوا لي الطريق، كاين بزاف الطرق هنايا. واحد السيد هو قال لي اجي نوقي لك من هاد الجهه هادي. شوف منين كايسين. احنا في المقابره اخرى عاود. يا هذيك ياك. لا والو والله ما عندي رطوبه، انا طلعتني هنا عاد تفكرتها. اسمحنا اخي، انا هبط عندك العين تما. ايما سيت ما نطلع معايا القرعه السيده طه هادي نعمر. ها المبنى هو هذا. تسا هذا العين، او هادي هنايا دخلت العين. ها هي، ها الماء فين. هذه دخلت العين. بسم الله. باردين باردين تبارك الله. اش غادي نقول لك. شو المهمات كيف النومه. انا قلت لكم طلعوا تشربوا هذا الماء هذا. اخر ديال الاول واحد طيبه فيه الصراحه. الله دقت جميع الميمان التطوان ديال العيون دقيتهم، ولكن هذوك مزيونين بزاف. كاين هذا العين هذا، واحد اخر قدامه انا نوقع لكم. ها هو هذا واحد اخر عندي. تشرمك في النوا هو الشاري جاهم كينقيوه هنايا الدراري. هانتو السو على منظر هنايا. دابا شبرنا على الطريق هادي باش ندخلو في وسط الادغال، وغنمشيو نتجهو فحال كرة السباع ولا بوعنان وداك الشيء. فهمتو كيفاش هادي. هاي هادي عين حمى. شحال من منطقة هنايا فات ولات الدليل العنب. السلام مناظر، يا سلام روعة. شوف الماء فين هو من تحت الأرض. القرعة باردة مضببة بالماء بالبرودة حتى حق الشربة فيها يا سلام. هانت باردة. يلا نزيدكم العطيق ديالنا بعدا كتبرد هاد الماء هادو. غسلت وفوشت شويه واش ماشي ديك العقبه اللي درات ننساها صراحه، نسيتها مره. المهم نرجعو من الطريق منين جينا، باش ندوز بكم معاهم الطريق الفوقيه. اجي نوريكم شي مناظر مني هنايا. هنا فاين اجي تشوف. طلعوا لنا الكوديه هادي هنايا باش تشوفوا شي مناظر. هنا هذا العين راهي شفتوها. والجبل الله هو وكل شيء موجود، والدورة هو فين قايس، وكل شيء موجود تبارك الله. ونزيدو في حالنا. صعيبة طلعني هنايا التشانكلة. التشانكلة صعيبة. نرجعو في حالنا. سيني قايس سيني قايس.
كيفاش راكم هادشي مزيان؟ احنا خرجنا بحالنا. زيد هادي منا جينا دابا عاد. هانت حتى انا ما نضرتها. الحوينتات موجودين هنايا تبارك الله، كلشي موجود هنا. دابا عاد حنا كنا ماشيين، جينا من هفاين مع الطريق هادي ومشينا هيدا باش مشينا لديك العين ياك، ودابا غادي نطلعو بحالنا مني هنايا. غادي نوريكم واحد الموطع فيها شي ضد الديار، يا سلام روعة، واحد التسيعات روعة مزيونة، فيها شي ديار نقيين. انا نلعب بكم لينا وانتم غادي تشوفوها. هذه الموطع التحتية منا جينا، من هنايا جينا. الدنيا هنا معمرة شجرة الكرمس تبارك الله. صلاح اللي يجيب شي طاسة الحريرة يجلس قدامها. والله حنا كنكملو الطريق ديالنا. بعدين اسمها الغني من هنايا، اسمها كسيبة واعرة. حنا وصلنا عند الجبل. هذيك الجامعة اللي صلينا فيها دابا عاد جامعة سكيك راهي هانتوما كتشوفوا. اجي نوريكم ملعب القرب، ها هو اجي تشوفوه. هانتو روعة، جابني في قاعدة جبل تبارك الله، وكتدوني فيه مكمول. هذا ملعب القرب الدار سكيك. هانت جا هنايا في قاعدة جبل، شوف شنو على منظر فيه ومزيون مزيون ونقيه. هانت فين جا قاعدة جبل. دابا هما كيلعبوا الكورة وانا طلعت عليها كنجي في قاعدة جبل. والله العظيم ما عرفناش شكون اللي تغيط فينا بزاف، واش انا ولا هما. هادي تقريبا 2 سوايع وانا كنخلف. هانتوما عاد تما الدراري كيلعبوا ما خصنيش نصورهم. المهم كبير بعد تما كنعرفوا ملعب القرب كيف نوها. هانتوما رجعوا بحالنا. ديك البوسيطو اللي كنا كتشوفوها من القاعدة العقبة راه هو هذاك، ديك المربع اللي تما هو اللي كنا حيكون طلع في الطريق باش قلت لكم تشوف البوسيطو فين هو وداك الشيء هو هذاك. حنا وصلنا تاليدو. جمعية أغاث ثمودة للبيئة والتنمية الاجتماعية. حنا مع البوسيطو راهو. سبحان الله العظيم، فين كنت قبايل دابا فين وصلت تاليدو. بوسيطو تما الدنيا هنايا كيف هي نقية. يلاه نرجعو بحالنا من داك الطريق اللي قلت لكم نقية فيها داك المطعم مجموعة هايدا. انتما غادي تشوفوا هاهي هادي هنايا المطاع نقية والدنيا مبيطة. هنايا اجلس نعس في الأرض، نعس مع راسك في الأرض وما تخافش تتوسخ. شفتي على ديار هنايا الدنيا هنايا مزيونة ومتسعة. حنا وصلنا عندك الجامعة. حين كنت دخلت الأول جيت باش نصلي، دخلت من باب دلان من باب الأولية، وحنا خلصت معاكم من باب الجنبي. مشينا للمقابر ومشينا عندك العين.
احنا فين خرجنا؟ هذا الموطع انا عندي محفوظين، انا طلعت اياس ما نطلع لهم، يعني ما تخافش عليا. احنا هنايا دوك البلد الجامع هنايا، من هنايا قبل يدخلنا نصلي. شوف الخضرة وربيعة الله وذكر الرشاشة فين كذا الشرفين. تذكر الرشاشة فين كذا رشتها روعة. تذكر الدراورة هي فين في الراس ديك الجبل. روعة تغذينا وانتم معنا. شي واحد عمي فاقوش فين هو باينه فيها صحيح تبارك الله. تشوف الخلفه ديالو كيف النيه سكنوا ها هو. شكرا تبارك الله. الشجر ديال الكرموس، الشجر ديال الرمان، واللي تحت الشجر ديال النيش والمزاح، هنا عندهم حتى الشجر ديال اللوز. المهم كنتمنى تكون عجبتكم هذه الجوله دار سكياك، واما اللي كيقول لها سكياك كاين اللي كيقول لها سكيك. المهم جوهم بحال وصلنا لعين حمى، وصلنا لديك العين شفتوا ديك الماء. انا كنوصيكم طلعوا، راه واحد الماء واعر بزاف والله العظيم، احسن مما شربتم من هاد العيونيه والتطوان. دخلنا صلينا العصر وانتم شفتوا الطبيعه ديالنا كيف النيه. كنتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو، وغنكون فرحان ودا قيستوا شي مره اننا طلعتوا وزرتوا هذا المكان. راه عندكم بزاف فين مواطع فين تجلسوا، ونيا الحوانات عاد تقيلوا هنايا الجامعه قدامكم، الماكله كل شيء هنايا قدامكم. طلعوا هنايا وتساروا مع راسكم، راه تطوان فيها ما ينتف الصراحه الله. المهم كنتمنى تكون كما قلت لكم هذه الجوله عجبتكم ان شاء الله، وما تنسوناش من اللايك والاعجابات وبارطاج واش باش نقول لكم، والدعاء ديالكم الجميل. والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. اجي داك عندهم حمص هنايا دائما حين كنطلع عنده كناكلو مزيان هنايا في دار سكيه. والله الحمص مخير عنده حمص وغداد. والله انتم غادي تشوفوا مرض الحمص. مين مرض الحمص؟ كنتني مشغول وخليت العب. اجي جلسوا هنايا بسم الله واعرين تبارك الله. والله زاويين تبارك الله. بسم الله عمليتكم معنا. المهم نكمل هاد الطويسه ونرجع معكم. شوفي جالس كناكل حمص في وسط انت. السلام عليكم. كيما كتشوف مزيانين الصراحه الله الدادين وسط الموطع. كيزيد يعطي المذاق داك الحمص اللي كناكلو في هاد الموطع.